عسلامة، مرحبا بكم على قناة بيسكو جينتي. اليوم إن شاء الله باش نعملوا مع بعضنا وصفة وطبق تونسي شعبي، وهي العجة بالفرويد مال. لذا استحقيت باش العجة نتاعي انا الشبرات، وخذيت ليمون ما حبيتش ناخذ ليمون معناها اللي فري، خذيت ليمون كونجيلي، هذوكم ارتاح لي واقل تكلفة وانظف واسرع في الترتيب ومن غير كلفة باش نقعد ننظف. الشبرات بالنسبة للشبرات مانيش باش نطيبها كاملة، باش نقوم بتقشيرها الشبرات ونحي لها الراس نتاعها والديل نتاعها، نخلي كان اللحم نتاعها ونزيد نحي لها العرق اللي موجود في وسط الشبرات، هذاك يخلي المطعم من جوه. علاش عملت هكا؟ باش تكوني بعديك كي واحد يجي ياكل العجة ما يقولش يغطس في صوابعه وقعد قشر في كعبة الكروفات، هاي زلقت على اليمين هاي زلقت على اليسار. كذلك المول يعبي لك المقله ويعبي لك الطنجره، حكايه فارغه. معناها هو بيد المطعم ما يضيع منه حتى شيء، الحوت كي يبدا كونجيلي. هذه نصيحه نعطيها للناس الكل. لهنا بعد ما قمت تقشير وتقليع الراس باش نقوم باش نحي العرق هذاك يزك نتاعو، سيرتو كي تبدا شبرات كبيره راهو يعطي مراره في مطعم نتاع الشبرات، معناها ما يخليش الجو الصحيح نتاعو. ومن بعديك اللي باش يقعد لي فاضل لي من الراس ومن القشور هذوك كلها مانيش باش نطيشهم، باش نستعملهم باش نعملهم نحطهم في الماء ونغليه باش نستعملوا كي برودو نسقي به العجه نتاعي. توا كملت حضرت الشبرات نتاعي معناها نظفتها. المول نتاعي ديجا حاضرين، معناها كل شيء حاضر. توا باش نحضر البرودو نتاعي باش نبدا نحضر العجه نتاعي. تو بعد ما كملت حضرت الحوت باش نحضر لي باز نتاع العجه نتاعي اللي هو الثوم. الثوم باش نسحق 4-5 ريوس ثوم للمقدار باش نستعملوا في الويد مير اللي هو 450 غرام في الويد مير. معناها اذا باش تعملوا اقل تنقصوا من الثوم باش ما يجيش برشا قوي. حضرت الثوم نتاعي تو في مقله، نحط شويه زيت، نحط مغرفتين طماطم معجونه كان باش نعمل كان طماطم معجونه. بالنسبه لي انا باش نستعمل معاها الطماطم هذيا اللي هي تجي في الدبوزه. حطيت معناها مغرفه كبيره طماطم مركزه معاها مغرفه ونص هريسه عربي، وباش نقوم بالتقليه نتاعهم من غير ما باش نحط الثوم باش نحطهم بعديك نخلطهم مع الحوت ونخلط مع اللفاحات نتاعي. شباب انا نذكركم بالاشتراك في القناه، باللايك، بالكومنتات وبالبارتاج نتاع المحتوى، حتى نجموا نطلعوا شويه في الفولور، خاطر من غير بيبليسيتي راهي الامور ما تمشيش بالكدا مع الالغوريثم نتاع تيك توك. وشكرا للجميع. كما قاعدين نشوفوا البرود نتاعي لهنا حضر براتيكمون، لهنا قاعد باش نبدا نقلي في الطماطم والهريسه نتاعي في الزيت. البرود نتاعي حاضر باش نمرق بيه، ما عليا كان باش نبدا نقلي بشويه. كما نعاود نذكركم راهو باش تعرفوا الطماطم معناها حضرت في التقليه نتاعك، تبدا تشد لكم في المقله نتاعها، معناها تحطوا على نار خفيفه، تبدا تتبع فيها بشويه، تبدا تحل فيها تخلطها الناس كلها مع بعضها الهريسه والطماطم. كي تحسها بدات تشدك في القاع نتاع الطنجره نتاعك، عرفها راهي حاضره، هذيك تنجم تبدا تسقيها بالبرود نتاعك ولا بالماء ولا باللي باش تعملوه الحاجه اللي باش تعملوها. هوني الطماطم نتاعي حسيتها ساي حضرت، معناها قبل ما نبدا نحط البرود نتاعي انا باش نصفيه. تذكروا ديما باش تصفيه وما تصبوش الماء ديريكتومون، خاطر باش تقعد الشلاغم وباش تقعد معناها شويه فضلات شويه حاجات معناها ما يصلحوش في الاكل. حاجتي كان بالماء هكا هو. انا باش نمرق الطماطم والهريسه نتاعي اللي قليتهم. ما نعملهاش جاريه ياسر، باش نخليها حكايه 5-10 دقائق على نار ونغطيها بالكدا تشرب لي شويه، بعديك باش نكمل عمليه الطهي نتاعي. هوني الصلصه نتاعي ساي حضرت شربت شويه ولا تعقد شويه، معناها هاي كان النيفو نتاعها 1 سنتيمتر. كما قلت لكم باش نزيدها بعديك الطماطم الاخرى. تو باش نحط نتاعي نحط المول نتاعي اللي هما كونجيلي باش نخلط معاهم زاد لي شبرات. راهو ما يسحقوش برشا وقت باش يطيبوا، راهو نذكر راهو مغرفه ونص ولا مغرفتين طماطم كونسونطري، ما شدش برشا وقت معناها باش طيبها. يصير قليتها بالكدا طماطم راهي طابت، معناها تمرق بالماء نتاعها، اذا شربت ماء ساي حضرت، معناها مش كيما المقرونه بالصلصه ولا كيما حاجه اخرى. حطيت الليمون نتاعي خلط عليهم الكروفات، زيد نحط الثوم توا، وبزيد نمرقها بشويه الصوص نتاع الطماطم هذيك. معناها عينك ميزانك، معناها واحد ما يعملهاش زاد برشا طماطم باش ما تجيش برشا طماطم، راه يلزمها ديما العجه تقعد ديما مزوزه محرحره شويه مع طعم الثوم. انا باش نزيدها زاد شويه فلفل اخضر، معناها حضرت شويه فلفل اخضر حلو خاطر عملتها شويه حاره. بالنسبه للفاح انا باش نستعمل شويه فلفل اكحل وشويه ملح، شويه تابل وكرويه، شويه كمون في الاخر، وباش نستعمل معاه شويه فلفل مهروش. توا في المراحل الاخيره نتاعي نبدا نحط في اللفاح نتاعي كما قاعدين تشوفوا، معناها شربت الصوص نتاعها طماطم طابت. بالطبيعه ندوق باش نشوفها طماطم كما زاد قارصه شويه، معناها عندها فيها طعم قلوصيه، راهي ما زاد نزيدها شويه. اذا كان جاريه ياسر خليها تشرب شويه، اذا كان شربت برشا نزيدها شويه معناها من البرودو ونعدل اللفاحات نتاعي. انا بالنسبه للمقدار هذا برشا عليا، انا معناها باش نحي منه باش نعمل جوست البورسيون لي انا اللي هما نتاع كعبتين عظم، باش نقوم معناها خلي نحتفظ بالباقي باش نحط في كاسرونه مقله اصغر من الحجم هذاك المقدار نتاعي انا، وباش نعمل فيه كعبتين عظم. هون يكون كملت ترتيب العجه نتاعي. نقعد نستنى العظم نتاعي باش يطيب، كل واحد كيفاش يحبه، اللي يحبه مروب ياسر مروب شويه، اللي يحب العظم الاصفر طايب ولا مش طايب. والضربه الاخرانيه بالطبيعه معدنوس وشويه بصل مخصوصين. ومقعدي كم نقول لكم جربوها ان شاء الله تعجبكم، وصحه بالشفاء للناس الكل. وشكرا على المتابعه، والى اللقاء في وصفات اخرى مع بيسكو جينتي.